المكتب الإعلامي لاتحاد طلبة الجامعة الأردنية يقدم وأجمل منك لم تر قط عين، وأكمل منك لم تلد النساء، وأجمل منك لم تر قط عين، وأكمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. بالمصطفى فلتنعموا بمدحه ترنموا، أحلى الورى طه حبيبي صلوا عليه. بالمصطفى فلتنعموا بمدحه ترنموا. كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما تزوج خديجة رضي الله عنها، وكم كان عمر خديجة رضي الله عنها؟ أخفيت دهرا يا أخي غراما، وأنا رضيع في حشايا أقاما، لولا الطفولة كنت أفشيت الهوى، لكنني لا أستطيع كلاما. يا سيد الكلمات عذرا إنني أخشى لتقصير القصيد ملاما، أنا لست كفءا سيدي، لكنني صب تولع بالغرام غلاما، تحكي بساطة لفظه أشواقه، فاقبل كليمات الفتى إكراما، يا من إذا سمع البليغ بيانه سكت البليغ وكسر الأقلام. محمد نبينا أمه أمينة، أبوه عبد الله مات ما رآه، أبو طالب عمه كان يخفف همه، والست حليمة مرضعة الأمينة، والست حليمة مرضعة الأمينة، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بالله تسمعونا كف أقوى من هيك، أقوى من هيك. أنت كم عمرك؟ 5 سنين. 5 سنين؟ ما أنت ناوية تلبسي حجاب؟ ولا مش ناوية؟ يعني أنا رايح البسي بكي لأنه شباب. الله يعطيك ألف عافية. وصلت الفكرة؟ فاك الله يا رسول الله، أنت عبد الله وحبيب الله. وين يا زلمة؟ تعال تعال تعال. مش في صلاة سنة، في شيء بعد الصلاة؟ سبح يا زلمة من ربك يا زلمة. كويس إن صلينا الفرد يا زلمة. شو كويس أنا صلي؟ زلمة صلي السنة يا زلمة. ليش السنة؟ الله أكبر يا زلمة. وين الخير اللي في الناس؟ بسم الله يا زلمة. وبعدين واحد بيقول لي سنة وواحد بيقول لي كل باليمين واليسار. سنة النبي صلى الله عليه وسلم بصير الحكي. ماشي سنة النبي يا زلمة. شفتوا شو كان لابس والله زلمة؟ والله تقريبا شبهك يا استاذ. لا إله إلا الله. معقول يا زلمة؟ بتخاف مني أكثر من رب العالمين؟ يا زلمة شو شركتي كلها يا زلمة؟ هي طاولة وكوزي في غير. شو يا زلمة؟ شو شركتي كلها يا زلمة؟ يعني هذا الحكي مش عندنا هون، أنت بني آدم لازم تكون مخافة الله عندك رقم واحد. محمد خبر المحامد يعظم. طبعا مش راح يرضى، راح يعمل خطوة للتغيير، يعني بيصلح النفوس أول شيء. جميل. بيصلح النفوس. السؤال اللي بعده. يعيد برضه الشريعة الإسلامية مبادئها صح وأصولها، اللباس الشرعي، يعني أشياء زي هيك. بسم الله الرحمن الرحيم، عليه أفضل الصلاة والسلام. ردة فعل رسولنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أتوقع أنه يعني غير يأسف على حالنا، على اللي احنا فيه. يعني الواحد بيشوف شغلات ما بحب يشوفها يعني، فغير يتضايق.
أعتقد والله إذا كان موجود الرسول صلى الله عليه وسلم إنه ما راح يكون موجود لأي مشاكل في هذا العالم. كما قال المفكر الفرنسي لو كان الرسول صلى الله عليه وسلم محمدا موجودا لحل مشاكل العالم وهو يحتسي هي كاسة القهوة. يعني أعتقد الإنسان اللي كان يأتيه الوحي من السماء حل مشاكل العالم في ذاك الأيام، فإذا كان موجود أكيد لن يكون وجود أي مشاكل في هذا العالم. بالحقيقة والله يعني كسؤال صعب شوي. أتوقع أول إشي يكون المفاجأة على إنه ناس تعبوا وناس طلعوا غزوات وشهادات صارت على ذلك الموضوع، وبالآخر ناس ناسي الموضوع كله والتعب هذا مش فارق معهم. فأتوقع أول شيء راح تكون مفاجأة. ثاني شيء يكون العتب على الناس، على الناس الماسكين هذول الناس. القادة، وين القادة اللي كانوا عايشين أيام الصحابة والتابعين؟ غيرت الأيام صح، بس لازم يكون في ناس بيحرقوا، وهذا ما نتمناه. يعني أنا برأيي غير يرجع يعلمنا ديننا من أول وجديد مرة ثانية، لأنه إحنا مش فاهمين ديننا صح وبعدنا عنه. صح، يبدأوا بالنفس قبل كل شيء، وبعدين اللي جنبك واللي جنبك. ممتاز، بارك الله فيك عبد الرحمن. سأطلب منه موافقته في الجنة، هذا هو الطلب الوحيد. والله نسأل الله سبحانه وتعالى أن نوافق الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة فقط، لا نريد شيئا غير هذا، لأن والله هذا هو مطلب كل إنسان مسلم. يعني بداية من أنا حتى يطلبني الرسول صلى الله عليه وسلم؟ يعني أنا فقير الله سبحانه وتعالى، باعتقادي ما ممكن إنه الرسول صلى الله عليه وسلم، أو حتى إذا التقيت أنا والرسول صلى الله عليه وسلم وبدي أحكي له، يعني تصعب كل الكلمات في، يعني باعتقادي راح تكون أسئلتي له إنه نحن مقصرين يا رسول الله، أنت يجب أن تكون يعني أغلى. طبعا هذا الطلب أكثر من السؤال أو حكي الكلام بشكل عام عن الوضع الذي نعيشه. منانا أن نرافقه في الحوض بداية، ثم إلى الجنة، ثم مطالب شخصية كثيرة جدا. لكن عن الوضع الحالي يا رسول الله أنت يجب أن تكون يعني أقرب، أحب إلينا من أنفسنا. طلب بدي أطلب منه أنه عليه أفضل الصلاة والسلام يتشفع لنا كلنا. أقل شيء يمكن أنا أعمله بس أشوفه إني أنزل أبوس إدريه وأقول له شكرا لك يا رسول الله. يا خير أمة. الطالب ليث طوس رئيس لجنة العلاقات العامة والإعلام داخل اتحاد الطلبة وعضو اتحاد الطلبة، بدي أسألك سؤالين هم نفسهم السؤالين اللي سألناهم للطلاب يعني بمناسبة هذا النشاط الكريم. أول شيء مبارك جهودكم يعني على هذا النشاط، وأسأل الله سبحانه وتعالى أنه يجعل في ميزان حسناتكم بإذن الله. الله يبارك فيكم، مشكورة، وهذا أقل شيء نقدمه لسيرة نبينا صلى الله عليه وسلم، ولازم كل يوم إحنا بنحتفل بوجوده بطاعاتنا. ممكن نتكلم في الموضوع من ناحيتين. لو شاف بيننا فأقل ما فيها إحنا راح تبكي قلوبنا جدا، وضع محزن جدا، هذا من ناحيتنا إحنا. أما من ناحيته هو بتوقعش إنه يتأثر. شاف أوضاع في مكة أصعب من هيك، شاف أصنام تعبد، شو عكس ذلك عليه؟ همة ونشاط، وبلغ دعوة ربه وانتشرت الدعوة. فحتى مهما كان الوضع يائس هذا بداية أمل، بس هذا بيستلزم علينا شغل كثير وكبير. يعكس الصورة الإسلامية الصحيحة للكل، فيكون هو القدوة والمثل الأول لكل شباب الجامعة وطالبات الجامعة. علي الشان والقدر. سؤال صعب، بس بدي يكون طلبي إن شاء الله مرافقته في الجنة، هذا في الآخرة، وفي الدنيا أسير عن نهجه. نحن وإياك إن شاء الله. بارك الله فيك أستاذ ليث، والله يجزيكم خير على هذه الجهود. بارك الله.
الزهراء بمآليه